ما سامع قبل جوري بسهم مذبوح. سما تمطر. سما تمطر. ولكن قاع ما سامع. بس بكربلة صارن هواي اشياء الما صار بحلم شافوه بالواقع. طفل ما له ذنب، شفاف مثل الماء، اذا يبلع له شيء بين شبالع، وينطق بسهم واترف من البربين نحره وشفه غير قماط ما دافع. قابل شال سيف وبرز طفل حسين، كض قوس وسهم ويجندي بالدافع. حاصر له نهر، حارق خيم، طر جيش، رايد له ملك، كاسر قلب، طامع. ايش سوى وينكتل؟ ما غاط طير بطيف. ايش سوى وينكتل؟ ما غاط طير بطيف، ومن نحر السهم فيتو عدل طالع. لو كتاله زلمه على الزلم كا صار زلمه، مو على الرضع. اذا زلمه صدق يتلاقى يا العباس الا الظهر ابوه يرجع، مو من مدري وين بسهم من بعيد يستسبع على الماطم. شنو السبب؟ 6 اشهر. لو كتاله زلمه على الزلم كا صار زلمه، مو على الرضع. اذا زلمه صدق يتلاقى يا العباس الا الظهر ابوه يرجع، مو من مدري وين بسهم من بعيد يستسبع على الماطم شهر سابع. طقه بسهم ما طقه له بسهم، ما اريد اذكر اسمه من حشا السامع. طقه بسهم ما طقه له انسان، ما اريد اذكر اسمه من حشا السامع. باكر منه ياخذ ثارك العصر ويا الجو والقران والجامع واحلام البراء الما حضن بعيونه، وكل كاروك فارغ هذا كذب، وكل كاروك فارغ.